إذا السلام عليكم في هاد لا فيديو جديدة مع كازاكو.com. في لا فيديو ديال اليوم نشوفو التمرين الثاني ديال الامتحان الوطني 2012 الدورة العادية بور لي سيونس اكس و سيونس فيزيك. دونك التمرين كيدور على الاعداد العقدية، ونشوفو التمرين ديالنا شنو هو. دونك التمرين الثاني ديال الباك 2012. اول سؤال كيطلبوا مني حل في المعادلة التالية. دونك كنحاولوا نحلوها. زائد مربع ناقص نص الجزاد زائد 61 يساوي 0. زائد مربع شحال ناقص 12 لزاد زائد 61 ياكم، ناقص 12 لزاد زائد 61 كتساوي 0. اول حاجه كديروها بيان سور كنحسبوا الدلتا بحال اللي شفناها في السانكيام بحال اللي شفناها في الدرس ديالنا ديال الباك. دونك دلتا هي بي مربع ناقص 4 سي، في هاد الحاله هي 12 مربع ناقص 4 في 61. 12 مربع هي 144، 4 في 61 هي 244، تلقاو هي 100 ناقص 100. اذا دلتا كتساوي ليا 10 اي مربع. بيان سور دلتا ساقطه من زيرو، دلتا ساقطه من زيرو. دونك عندها حلين عقديين اللي هما زد 1 و زد 2. زد 1 كيساوي ليا ناقص بي يعني 12 ناقص جذر دلتا. جذر دلتا هو 10 اي سور 2 سور 2، و زد 2 كيساوي موان بي يعني 12 زائد جذر دلتا. فاش كنقول لكم جذر دلتا يعني دلتا كتساوي شي حاجه او كاري، وهاد الحاجه هي 10 اي، ياكم ولا ما ياكمش؟ اذا زائد 10 اي سور 2. دونك فاش نبسطوا الكتابه كنلقاو زد 1 كتساوي 6 ناقص 5 اي، و زد 2 كتساوي 6 زائد 5 اي. دونك هذا الجواب ديال السؤال الاول تاعي. انا ضمنت المقيطه ديالي في الباك، شتي يعني ساهل مال داكشي ايطاب باغ ايطاب. ثانيا نعتبر المستوى العقدي منسوب الى معلم متعامد منظم مباشر او 1 او 2، والنقط ذات الالحاق بوتي تا بوتي بي و بوتي سي. كنعطيوكم هنا الالحاق القيم ديالهم 6 5 اي 4 2 اي و 2 بلس اي. نطلبوا منكم حسبوا ا موان سي سور بي موان سي وتستنتجوا ان النقط مستقيميه. هي الاولى. دونك السؤال الثاني عندي ا كتساوي بي كتساوي سي كتساوي. دونك قلنا 6 موان 5 اي 4 موان 2 اي. داكوغ 6 موان 5 اي 4 موان 2 اي وشنو عاوتاني 2 بلس اي و 2 بلس اي. دونك خصنا نحسبوا لو رابور ا موان سي سور بي موان سي. ماشي مطلوب مني. دونك ا موان سي ناقص بي موان سي اش كتساوي؟ دونك ا موان سي هي 6 موان 5 اي موان 2 موان اي سور بي موان سي. بي موان سي هي 4 موان 2 اي موان 2 موان اي. دونك نولي عندي الفوق 4 ناقص 4 اي ناقص 6 اي عفوا 4 ناقص 6 اي، ولتحت عندي 2 ناقص 3 اي. كنلاحظوا ان الفوق هو الدوبل ديال التحت. اذا ا موان سي سور بي موان سي تيغال ا 2. نكتبها بالاحمر. ا موان سي سور بي موان سي تيغال ا 2. شنو معنى تاع هادي؟ دونك الا درت جداء الطرفين وجداء الوسطين تيكون عندي ا موان سي هو 2 بي موان سي. هادو هو اللحق ديال ا، هذا هو اللحق ديال سي، وهذا اللحق ديال بي، وهذا هو اللحق ديال سي. دونك شنو شفنا في الكور ديالنا؟ شفنا بان اللحق ديال ا ناقص اللحق ديال سي هو متجهه سي ا. دونك اللحق ديال متجهه سي ا هو اللحق ديال ا ناقص اللحق ديال سي. متجهه سي بي اللحق ديالها البي سي عفوا اللحق ديالها شنو هو؟ سي بي. فوالا سي بي هو اللحق ديال بي ناقص اللحق ديال سي. كنستنتجو بان سي ا ايتيغال 2 سي بي. دونك اذا درنا سي ا و بي الوسط كنستنتجو بان النقاط ا بي و سي مستقيميه بالفعل.
مستقيميه. دونك حنا جاوبنا على السؤال الثاني ديالنا. دابا دونك سؤال باء. نعتبر الازاحه تي ذات المتجهه او حيث لحق او هو 1 زائد 5 اي. تحقق ان لحق النقطه دي اللي هي ليماج ديال النقطه سي عبر الازاحه تي هو 3 بلس 6 اي. دونك داكور. دونك الازاحه تي كتكحز لينا ب 1 بلس 5 اي. سا مارش. دونك ازاحه تي كتحرك ليا دونك عندها متجهه او. متجهه او اللحق ديالها هو 1 بلس 5 اي ياكم. و لو بوين سي اللحق ديالو لو بوتي بوين سي هو 2 بلس اي. سا مارش. دونك شنو هي ازاحه عندكم ان بوين ا هنايا وعندكم واحد المتجهه باغ اكزومبل او تكون بحال هكذا او. فاش كنقول لكم كنديروا ازاحه ديال النقطه ا بالمتجهه او سيتادير كنحركوا هاد ا لو لون ديال المتجهه او. دونك هاد النقطه هادي فاش حركنا ا بالمتجهه او هي اف دو ا، هي تي دو ا في هاد الحاله نقولوا تي دو ا. نعطيكم مثال اخر للازاحه. الا كانت عندي هاد المتجهه هادي باغ اكزومبل كنديروا بها الازاحه وكانت عندي لابليكاسيون تي بريم هي كتحرك ليا ا بالازاحه اللي متجهه تاعها في. دونك نقطه الصوره ديال ا بالازاحه تي بريم هي هادي. صافي هادي ازاحه ما فيها حتى شي باس، اسهل حاجه تقدروا تخيلوها كوم ابليكاسيون دونك في الفضاء. دونك فاش كنقول لكم الصوره ديال السي، صوره السي بالازاحه تي، اش كنديروا؟ كنشدوا السي وكنحركوها ب او، كنديروا ليها او بلس او، يعني كنشدوا اللحق ديال السي. دونك اللحق ديال دي هو اللحق ديال السي 2 بلس اي زائد اللحق ديال او. وشنو اللحق ديال او؟ هو 1 بلس 5 اي. دونك 1 بلس 5 اي. اذا دي عند اللحق ديالها شنو هو 3 بلس 6 اي. دونك هادشي اللي مطلوب حنا جاوبنا عليه. دونك هذا السؤال باء. دابا نشوفوا السؤال جيم. السؤال جيم كيطلب مني نحسبوا عشان لو رابور دي موان سي. دونك جيم خصنا نحسبوا بوتي دي موان بوتي سي سور بوتي بي موان بوتي سي. هذا اش كيساوي؟ ابخي تيطلب مني نحسب العمده ديال العدد الحقيقي موان 1 بلس. سا مارش. دونك بوتي دي موان بوتي سي اشنا هو؟ دونك بوتي دي موان بوتي سي هو 3 بلس 6 اي. و سي شنا هي؟ سي هي 2 بلس اي ياكم. داكور. 2 بلس اي موان 2 بلس اي. شنو هو اللحق ديال بي؟ دونك بي سور بي موان سي. شنو اللحق ديال بي؟ اللحق ديال بي عفوا هو دونك 4 موان 2 زي، 4 موان 2 زي موان اللحق ديال سي. دونك موان اللحق ديال سي يعني موان 2 بلس اي عاوتاني. دونك فاش كنحسبوا كيفاش كنلقاو ساهل ماهل. دونك هي 1 بلس 5 اي سور عاوتاني دونك 1 بلس 5 اي sur 2 moins 3 زي ياكم. دونك في هاد السيتواسيون اش كنديرو؟ عندنا المقام فيه عدد عقدي، دونك خصنا نضربو في المرافق ديالو في البسط وفي المقام. كنضربو في المرافق دونك كنسميو اكس بار في البسط والمقام، سمينا هذا العدد هو اكس. دونك شنو هو المرافق ديال 2 moins 3 زي؟ هو 2 بلس 3 زي. دونك 1 بلس 5 اي فوا 2 بلس 3 زي دونك سور. دونك نضربو فاش كنضربو اكس بار هو المعيار مربع. المعيار مربع يعني ديال 2 موان 3 زي او كاري. دونك شنو هو المعيار مربع؟ بيان سور 1 بلس 5 اي 2 بلس 3 زي سور كنديرو لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري، يعني 4 زائد 9 اللي هي 13. سا مارش اللي هي 13. ودابا كنفكو البسط ديالنا. دونك 2 زائد 3 اي زائد 10 اي دونك ناقص 15. حيت 5 في 3 هي 15 و اف اي هي ناقص 1 دونك على 13. كنحسبو كنلقاو 13 الاي زائد 13 على 13 يعني 1 زائد اي. داكشي اللي مطلوب مني، داكشي مطلوب مني جاوبت عليه. دونك 1 زائد اي. ودابا السؤال
الاخير تيقول قبل الاخير عفوا، تيقول لي حسب لي العمده، حسب لي فوالا العمده ديال العدد 1 بلس اي. دونك 1 بلس اي خصنا نكتبو على الشكل ديال غو فوا او اي تيتا فوا كوس تيتا زائد اي سين تيتا، بحيث غو عدد اكبر من يساوي زيرو ياكم، و فوالا و كوس تيتا و سين تيتا خصك تكتبو بحال هكذا. دونك فوالا غنشدو 1 بلس اي، واش غنديرو خصنا هاد غو شنو هو هاد غو؟ بيان سور هو المعيار ديال 1 بلس اي، معيار. دونك اول حاجه نديرو نحسبو المعيار ديال 1 بلس اي. المعيار ديال 1 بلس اي هو غاسين دو 2، غاسين دو 1 بلس 1 ياكم. دونك 1 بلس اي خصنا نكتبوها على شكل غاسين دو 2 في كوس شي حاجه بلس اي سين شي حاجه. دونك الا بغينا نكتبو واحد، الا عملناه بغاسين دو 2 اش يعطيني؟ دونك هو غاسين دو 2 سور 2، و اي هي غاسين دو 2 سور 2 فوا اي. اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا دونك عفوا هنا عندي موان 1 بلس اي، عفوا موان 1 بلس اي، موان 1 بلس اي، موان 1 بلس اي، et donc هنا j'ai moins racine de 2 sur 2. donc racine de 2 sur 2، racine de 2 عامل ديالاش؟ ديال كوسينوس موان كوسينوس بي على 4 زائد سينوس بي على 4 فوا اي. وشنو هي موان كوسينوس بي على 4؟ الصيغ المثلثيه كنعرف بان كوسينوس دونك موان كوسينوس اكس هي كوسينوس ديال بي موان اكس ياكم، هادي عشوها في السانكيام. وعندنا عاوتاني سينوس اكس كيساوي سينوس بي موان اكس، ما كيتغيرش ب لا ترانسفورماسيون بي موان اكس. اذا نقدروا نكتبوا موان 1 بلس اي على هذا الشكل، غاسين دو 2 عامل لي كوسينوس بي ناقص بي على 4 زائد سينوس بي ناقص بي على 4 لو تو فوا اي. دونك هادشي اللي داخل شنو هو 3 بي سور 4، هو 3 بي سور 4. وهاد الكتابه هي الكتابه اللي مطلوبه مني الفوق. دونك المعيار ارغومون ديال موان 1 بلس اي كيوافق 3 بي على 4 بترديد 2 بي. يعني جاوبت على السؤال ديالي. ودابا السؤال الاخير، غنرجع لاباج الاولى، السلايد الاول. يستنتج قياس الزاويه سي بي سي دي. سا مارش. قياس الزاويه سي بي سي دي اشنا هو؟ دونك لقينا بان، دونك هذا السؤال الاخير نسميوه جي دال. دونك لقينا بان زد زد دونك زد غران دي موان زد غران سي سور زد بي موان زد سي هي موان 1 بلس اي ياكم. واش كنعرفوا على الزاويه دونك سي بي سي دي اشنا هي؟ دونك اشنا هي بدلاله العمده؟ هي لارغومون ديالاش؟ ديال زد دي ناقص زد سي على زد بي ناقص زد سي. وشنو هو هاد لارغومون هذا؟ يلاه حسبناه قبيله بلاتي، هو موان 1 بلس اي. اذا لارغومون ديال عفوا هاد لارغومون هو دونك 3 بي سور 4. فوالا لارغومون ديال موان 1 بلس اي هو لارغومون ديال موان 1 بلس اي، يعني 3 بي سور 4. دونك هذا هو السؤال الثاني ديال الباك 2012 سيونس اكس سيونس فيزيك. نشوفوا لو ريست ديال الباك في لي فيديو اخرين دونك اللي غتشوفوهم في لو سيت ويب كازاكو.com. كنتمنى ان هذا الفيديو نال الاعجاب تاعكم، والى حلقه قادمه ان شاء الله.